مرحبا بكم يا رفاق، أنا المحقق قاسي، وها قد عدت إليكم اليوم بمغامرة جديدة وغامضة. ولغز اليوم بدأ بحدث غريب، حدث سيقودنا إلى أسرار لم يتوقعها أحد. فهل أنتم مستعدون لخوض هذه المغامرة معي؟ إذن هيا بنا. بدأ كل شيء من حيث توقفنا في المرة السابقة عندما سمعنا صوت صراخ قادم من داخل قصر شاكر سعيد. نظرت إلى سامر بقلق. هل سمعت ذلك يا سامر؟ أجل، لقد جاء الصوت من داخل القصر. هيا لنذهب ونرى ما يحدث. تقدمنا بحذر نحو الباب ثم دخلنا القصر. كان المكان مظلما تماما. أخرجنا هواتفنا وأشعلنا كشافاتها لنرى الطريق أمامنا. وبينما كنا نسير داخل القصر فجأة عادت المصابيح للعمل وأضاء المكان. هذا حقا غريب. بينما كنا نتفحص المكان تفاجأنا برؤية فتاة تعطينا ظهرها. اقتربت منها وسألتها: من أنت وماذا تفعلين هنا؟ نظرت إلينا بفزع: بل من أنتما وماذا تفعلان هنا؟ أنا المحقق قاسي وهذا الضابط سامر، والآن أخبرينا ماذا تفعلين هنا؟ أنا لم أفعل شيئا، أنا الصحفية نور، جئت لألتقط بعض الصور. هل تعتقدين أنني سأصدق هذا؟ لا يهم، أخبرتك بما أتيت من أجله، فلقد سمعت بما حدث لرجل الأعمال شاكر سعيد، فأتيت لالتقاط بعض الصور لنشر الخبر في الجريدة. أخذت هاتفها سريعا ومسحت الصور. ماذا فعلت؟ هل جننت؟ تحدثي جيدا وإلا ستندمين. أنا المحقق المسؤول هنا، ولا أريد أن ينتشر الخبر الآن. وهيا اخرجي. لن أخرج قبل أن ألتقط بعض الصور. إن لم تخرجي الآن سأجبرك على الخروج بطريقتي لمركز الشرطة وليس لمنزلك. نظرت لي بغضب شديد ثم غادرت. أحسنت يا قاسي، لو انتشر الخبر سيهرب الأشخاص الذين ساعدوا محمود قبل أن نلقي القبض عليهم. أجل، أسرع وقم بالتحدث مع محمود لمعرفة من قاموا بمساعدته والقبض عليهم في أسرع وقت. حسنا. خرجنا من القصر وودعت سامر وذهبت إلى منزلي لأستريح قليلا، ولكن لم أستطع بسبب التفكير في مكالمة ذلك الرجل الغريب. حاولت تجاهل ما حدث وظننت أن كل شيء أصبح بخير، ولكن لم أكن أعلم أنها كانت مجرد البداية، وأن ما سيحدث بعد ذلك سيقلب حياتي رأسا على عقب. بصباح اليوم التالي وصلت إلى مركز الشرطة مبكرا كعادتي. جلست لإنهاء بعض الأعمال، وأثناء ما كنت أعمل طرق الباب. تفضل بالدخول. فتح ودخلت الصحفية نور. نظرت إليها بتعجب. أنت مجددا؟ أجل، جئت لأطرح عليك بعض الأسئلة المتعلقة بما حدث. لا أستطيع، لا زالت قيد التحقيق، ولا يمكنني إعطاء أي معلومات الآن. لكن من حق الصحافة معرفة الحقيقة، والناس تريد أن تعرف ما الذي يحدث. ومن واجبي أيضا ألا أكشف أي معلومات قد تؤثر على سير التحقيق. يبدو أنك تخفي شيئا مهما إذن، أو ربما فقط أقوم بعملي. حسنا أيها المحقق، سأعرف الحقيقة بطريقتي. أنهت حديثها وغادرت بغضب شديد. شعرت أن هذه الصحفية ستجلب لي الكثير من المتاعب. وفي هذه اللحظة دخل سامر المكتب وهو يحمل علبة طعام ويأكل بنهم. أتمنى أن أراك مرة واحدة بدون أن تأكل. لقد تحققت أمنيتك أمس، لم أتناول أي شيء أثناء العمل. هذا بالضبط ما كنت أخشاه، أن تأكل حتى أثناء التحقيق. لا تبالغ يا قاسي، هذه مجرد وجبة خفيفة. نظرت إلى العلبة الممتلئة. هذا واضح، كان يجب أن ألتقط صورة لك. صورة؟ لماذا؟ صورة لك وأنت تتجادل مع تلك الصحفية لأرسلها لوالدتك. سامر، اتركني وشأني. على كل، سأخبر والدتك أنني وجدت فتاة مناسبة لك. سامر ضحك وخرج مسرعا من المكتب. تنهدت وأكملت عملي بتركيز. مر يومان وتم القبض على جميع من تعاون مع محمود، وأصبح كل شيء هادئا. لكن ذلك الهدوء لم يكن مطمئنا، بل كان يوحي بأن شيئا أخطر يقترب بصمت. بأحد الأيام بعدما أنهيت عملي في مركز الشرطة وأثناء ذهابي قابلت سيدة تبكي بشدة. أرجوك ساعدني، أريد أن أقدم بلاغا، ابنتي اختفت ولا أحد يعلم أين هي. اهدئي يا سيدتي وسأساعدك، تعالي معي.
دخلنا مكتبي وقلت لها: اجلسي وأخبريني باسم ابنتك وما الذي حدث بالضبط. ابنتي تدعى نور هاشم، عمرها 25 عاما، خرجت منذ يومين للعمل كالمعتاد، لكنها لم تعد منذ ذلك الوقت. وماذا تعمل ابنتك؟ إنها صحفية تعمل في جريدة الفاروق. مهلا، هل لديك صورة لها؟ أجل، ها هي. أخرجت صورة من حقيبتها، وعندما رأيتها صدمت بشدة، فلقد كانت هذه نفس الصحفية التي رأيتها وأتت إلى مكتبي قبل أيام. ماذا حدث لها وأين ذهبت؟ هذا كان بداية اللغز الذي يخفي وراءه أسرارا لم يتوقعها أحد. هل حاولت الاتصال بها أو ذهبت إلى مكان عملها؟ أجل، حاولت الاتصال لكن هاتفها مغلق، وذهبت إلى الجريدة التي تعمل بها وأخبروني أنها لم تأتي منذ يومين، أي منذ اختفائها. وماذا عن أصدقائها؟ ربما تقيم عند إحدى صديقاتها. ليس لديها سوى صديقة واحدة تدعى هاجر. تحدثت معها وأخبرتني أنها لم ترى نور منذ 3 أيام، ويوم اختفائها تحدثت معها عبر الهاتف، وكان من المفترض أن يلتقيا، لكن نور لم تذهب إليها. حسنا يا سيدتي، سنبحث عنها وسنعثر عليها في أسرع وقت. أتمنى ذلك، هذه أول مرة يحدث شيء كهذا، فهي لا تتأخر عادة في العودة للمنزل. لا تقلقي، وإن علمنا شيء سنخبرك. حسنا، شكرا لك. غادرت السيدة وظللت أفكر في هذه الصحفية، إلى أين ذهبت وماذا حدث لها. بهذا الوقت دخل الضابط سامر. ظننتك ذهبت لمنزلك. كنت على وشك الذهاب، ولكن قابلت سيدة ولن تصدق من هي. من؟ والدة الصحفية نور التي رأيناها في القصر، أتت هنا لتقديم بلاغ. بلاغ؟ ماذا حدث؟ ابنتها مفقودة ولا تعلم إلى أين ذهبت. هذا حقا غريب. أجل، ولذلك علينا البحث عنها سريعا. وبالفعل أخبرت رجال الشرطة وبدأوا البحث عنها في كل مكان. مر يوم ونحن لازلنا نبحث عن نور، ولكن لم نجد لها أي أثر، وهاتفها لا زال مغلقا. وفي اليوم التالي أثناء عملي في المكتب دخل أحد رجال الشرطة قائلا: أيها المحقق قاسي، توجد سيدة تريد التحدث معك في أمر هام. بالتأكيد دعها تدخل. حسنا. بعد لحظات دخلت سيدة إلى مكتبي ويبدو عليها القلق والحزن. تفضلي سيدتي، كيف أستطيع مساعدتك؟ أريد أن أبلغ عن اختفاء زوجي، اسمه فاروق، صاحب جريدة الفاروق. نظرت إليها بدهشة، فهو صاحب الجريدة التي تعمل بها نور الصحفية التي اختفت أيضا، ولا نعلم أين ذهبت حتى الآن. أخبريني متى كانت آخر مرة رأيته فيها وماذا حدث بالضبط؟ منذ 3 أيام أيها المحقق، أخبرني أنه ذاهب للعمل لكنه لم يعد. اتصلت به ولم يجب، وذهبت إلى الجريدة وعلمت أنه لم يذهب منذ 3 أيام. حسنا، اتركي بياناته وسنفعل كل ما في وسعنا لنجده في أسرع وقت. حسنا، ولكن أرجوك افعلوا أي شيء لتجدوه. سنبذل قصارى جهدنا، وإذا تذكرت أي شيء، أي تفصيلة مهما كانت صغيرة، أخبرينا فورا. حسنا، شكرا لك. غادرت السيدة المكتب وظللت أفكر، وشعرت أن هناك خيطا خفيا يربط كل هذه الأحداث معا. أخرجت هاتفي واتصلت بسامر. سامر، تعال إلى المكتب حالا، الأمر هام. بعد دقائق دخل سامر مسرعا. ماذا هناك؟ يبدو أنك اكتشفت شيئا. صاحب جريدة الفاروق التي تعمل بها نور اختفى هو أيضا. ماذا؟ والأغرب من ذلك أنه اختفى في نفس توقيت اختفاء نور. هذا ليس طبيعيا أبدا. هل هناك أي أخبار جديدة عن نور؟ لا، بحثنا في كل مكان، لا أثر لها، كأنها لم تكن موجودة أبدا. إذن نحن لا نبحث عن شخص مفقود فقط، نحن أمام لغز أكبر بكثير مما كنا نتوقع. يبدو كذلك، ولكن ماذا سنفعل؟ حاول تعقب هاتف السيد فاروق، ربما نعرف أين هو، كما أني أشعر أن اختفاءه مرتبط باختفاء نور. إذا عثرنا عليه سنعثر على نور أيضا. حسنا، سأفعل ذلك. ذهب سامر ولم تمضي سوى دقائق حتى عاد إلى المكتب. لقد تمكنت من تتبع هاتف السيد فاروق وعلمت مكانه. أين هو؟ الإشارة صادرة من مبنى مهجور على أطراف المدينة. هيا بنا لنذهب. وبالفعل ذهبنا سريعا إلى العنوان، وعندما وصلنا كان المبنى مهجورا تماما. قلت بصوت منخفض: كن حذرا يا سامر، المكان لا يبعث على الاطمئنان. أشعر بذلك أيضا. دخلنا بحذر وبدأنا نبحث في أرجاء المبنى.
حتى قطع الصمت صوت أحد رجال الشرطة. أيها المحقق قاسي، انظر هنا سريعا. توجهنا إليه، وما إن وصلنا صدمت عندما رأيت السيد فاروق ملقا على الأرض بلا حراك. اقتربت منه وانحنيت لأتفحصه، ثم قلت بصدمة: لقد فارق الحياة. كيف حدث هذا؟ ومن الذي فعل به ذلك؟ اتصل بالطب الشرعي فورا، نحتاج فريق الأدلة الجنائية في الحال. حسنا. بينما كنت أتابع فحص المكان رأيت بطاقة هوية بجوار جسد سيد فاروق. نظرت إليها وقلت بصدمة: هذا غير معقول. ما الأمر؟ رفعت البطاقة أمامه. إنها بطاقة نور. ماذا؟ نور؟ الصحفية؟ أجل، إنها هي. هل يمكن أن تكون هي من فعلت هذا؟ لا أعلم، حقا لا أعلم، ولكن وجود بطاقتها هنا دليل قوي على أنها الفاعلة، كما أنها مختفية، وهذا يبرر فعلتها. إذن ماذا سنفعل الآن أيها المحقق؟ نظرت إلى رجال الشرطة. أريد تأمين المكان بالكامل، لا أحد يخرج من هنا قبل انتهاء الفحص ورفع البصمات. قوموا بتفريغ الكاميرات وأرسلوها إلي في أسرع وقت. حسنا أيها المحقق. ثم التفت إلى سامر. لقد أخبرتني والدة نور أن لها صديقة تدعى هاجر، قم باستدعائها، أريد التحقيق معها، ربما تعلم شيئا عن نور. حسنا. عدت إلى مركز الشرطة وانتظرت تقرير الأدلة بتوتر، وبعد ساعة دخل سامر قائلا: لقد استطعت الوصول إلى هاجر وقمت باستدعائها، وهي في الخارج الآن. جيد، أدخلها. حسنا. دخلت هاجر المكتب وكان يبدو عليها القلق والخوف. تفضلي يا هاجر، اجلسي. جلست وقالت بتوتر: هل عثرتم على نور؟ ليس بعد، لكننا نبذل قصارى جهدنا، ولهذا نريدك أن تخبرينا بكل شيء لكي نجدها. حسنا. كيف كانت نور قبل اختفائها؟ هل لاحظت شيئا غير طبيعي؟ أجل، لقد كانت متوترة جدا على غير عادتها. متوترة؟ لماذا؟ أخبرتني أنها تعمل على خبر جديد وسيحدث ضجة كبيرة، وقد ينقلها إلى مرحلة مختلفة تماما في عملها. هل أخبرتك بتفاصيل هذا الخبر؟ لا، وعندما سألتها أخبرتني أنها ستخبرني لاحقا. متى كانت آخر مرة تحدثت معها؟ في يوم اختفائها كنا قد اتفقنا على أن نلتقي. كانت تريد أن تتحدث معي في أمر هام، ولكنها لم تأتي. هل حاولت الاتصال بها بعد ذلك؟ كثيرا، ولكن هاتفها كان مغلقا، فشعرت بالقلق وتواصلت مع والدتها، وعلمت منها أن نور مختفية منذ ذلك اليوم، ولا أحد يعلم أين ذهبت. هل كان هناك أي خلاف بينها وبين أحد؟ هناك أمر لا أعلم مدى أهميته، ولكني سأخبرك به. وما هو؟ منذ أسبوع حدث شجار بينها وبين مدير الجريدة السيد فاروق. شجار؟ بماذا كان يتعلق؟ لا أعلم، لكنه كان متعلقا بالعمل، ونور كانت غاضبة جدا. وماذا عن فاروق؟ كان غاضبا أيضا، وسمعته يقول لها ألا تتدخل في أمور لا تعنيها. تبادلت أنا وسامر نظرة سريعة. هل تعتقدين أن هذا الشجار له علاقة باختفائهما؟ لا أعلم. حسنا يا هاجر، لقد أفدتنا كثيرا، إذا تذكرت أي شيء آخر أخبرينا فورا. حسنا، أتمنى أن تعثروا عليهما. غادرت هاجر المكتب وظللت أفكر، ثم قلت: الأمر يزداد تعقيدا يا سامر. بهذا الوقت طرق باب الغرفة ودخل أحد رجال الشرطة. أيها المحقق، هذا تقرير الطب الشرعي ونتائج البصمات، بالإضافة إلى تفريغ كاميرات المراقبة. حسنا، شكرا لك. وضع التقرير على المكتب ثم خرج. أمسكت وحدة التخزين ووضعتها في الحاسوب لنرى ما تخفيه هذه التسجيلات. وقف سامر بجانبي وبدأنا نتابع الشاشة باهتمام. بدأ التسجيل يظهر مدخل المبنى المهجور، وبعد لحظات ظهر السيد فاروق حاملا ملفا في يده وهو يدخل المكان، وبعد دقائق دخلت نور أيضا. مرت لحظات ثم سمعنا صوت صراخ السيد فاروق من الداخل. تبادلنا النظرات سريعا. ما الذي حدث ليصرخ السيد فاروق هكذا؟ لا أعلم. تابعنا المشاهدة بتركيز، ثم رأينا نور وهي تخرج مسرعة بتوتر وتنظر خلفها وكأنها تهرب من شيء. حالتها لا تبدو طبيعية إطلاقا، وانظر إلى ملابسها، إنها متسخة، عليها آثار ما حدث. أجل، بالفعل. أوقفت التسجيل ثم فتحت تقرير البصمات وبدأت أقرأه بعناية، ثم قلت: وجدت بصمات واضحة في موقع الجريمة. لمن تعود؟ لا أعلم، ولكن على الأغلب تعود لنور، هي الوحيدة التي كانت في مكان الحادث.
لكن يجب علينا الانتظار حتى نجدها ونطابق البصمات. إذن علينا العثور عليها في أسرع وقت. أجل، نحتاج إليها الآن أكثر من أي وقت مضى. بمجرد العثور عليها سنجري المطابقة، وحينها فقط سنعلم الحقيقة كاملة. في تلك اللحظة اهتز هاتفي. نظرت إليه وكانت رسالة من رقم مجهول. حين فتحتها وجدت بها: إن كنت تريد العثور على الصحفية نور ستجدها في هذا العنوان. نظرت إلى سامر. استعد يا سامر، يبدو أننا اقتربنا من الحقيقة. ماذا حدث؟ أرسل أحدهم عنوان نور، هيا لنذهب إليه. ومن الذي أرسله؟ لا أعلم، ولكن هيا لنذهب الآن. وبالفعل ذهبنا إلى المكان، وكان مخزنا قديما. دخلنا وبدأنا البحث بداخله، وفجأة رأيت نور جالسة على الأرض وملابسها متسخة، ويبدو عليها الخوف والتوتر الشديد. من أنتم وماذا تريدون؟ نور، أنا المحقق قاسي، هل تذكرينني؟ أين كنت كل هذا الوقت؟ لا أعلم من أنت، أنا لا أتذكر أي شيء. كيف لا تتذكرين؟ لا أعلم شيئا، حتى عنوان منزلي، لا أعرف اسمي، لا أعرف شيئا. هل أنت تعرفني؟ صدمت ونظرت إلى سامر الذي قال بغضب: يكفي، لا تتظاهري بالنسيان، نحن نعلم كل شيء الآن. وأنك من فعلت ذلك بالسيد فاروق. من السيد فاروق؟ وماذا فعلت به؟ أنا حقا لا أتذكر شيئا. مستحيل. استقامت نور وهي تحاول الابتعاد بخوف، لكنها سقطت أرضا مغشيا عليها. يا إلهي، نور استيقظي. سامر، اتصل بالإسعاف سريعا. حسنا. وبالفعل اتصل سامر بسيارة الإسعاف التي وصلت سريعا، وتم نقل نور إلى المستشفى. وبعد دقائق خرج الطبيب بعد أن فحصها قائلا: لقد تعرضت لصدمة نفسية قوية مما أدى إلى فقدان ذاكرتها مؤقتا. يا إلهي، وهل هي بخير؟ ومتى ستستعيد ذاكرتها؟ حالتها حاليا مستقرة، لكن لا أحد يمكنه تحديد متى ستستعيد ذاكرتها بالكامل. حسنا، شكرا أيها الطبيب. غادر الطبيب فالتفت إلى سامر. إنها لا تتظاهر بالنسيان، بل بالفعل فقدت ذاكرتها يا سامر. وماذا سنفعل الآن أيها المحقق؟ سنقارن بصماتها بالبصمات التي عثرنا عليها، وحينها سنقرر ما يجب علينا فعله. حسنا. وبالفعل أخذنا بصماتها وقارناها بالبصمات التي عثر عليها، وكانت الصدمة عندما وجدناها متطابقة تماما. كل شيء أصبح واضحا يا قاسي، هي الفاعلة. لا أعلم يا سامر، أنا حقا مصدوم. إنها الحقيقة، لقد رأيناها تدخل المكان خلف السيد فاروق ولم يدخل أحد بعد ذلك، ثم سمعنا صراخها وبعدها خرجت وهي في حالة ذعر، وبصماتها متطابقة، إذن هي الفاعلة ولا يوجد أي مشتبه آخر. معك حق يا سامر، لكنها أيضا فاقدة للذاكرة. هذا ليس مبررا لفعلتها، يجب أن تتم محاكمتها سريعا. عندما تستعيد عافيتها سأبدأ التحقيق معها. أنهيت حديثي وعدت إلى مركز الشرطة، وأنا لا أصدق أن نور هي الفاعلة، بالرغم من أن كل الأدلة تشير إليها. قاطع تفكيري صوت طرق الباب. تفضل بالدخول. فتح الباب ودخلت زوجة السيد فاروق وهي تبكي. تفضلي بالجلوس سيدتي. جلست وهي تحاول تمالك دموعها. لقد علمت بما حدث لزوجي. كيف حدث كل هذا؟ هذا لا يمكن أن يكون صحيحا. للأسف الخبر صحيح، لقد عثرنا عليه فارقا للحياة. نحن الآن نحاول الوصول إلى الحقيقة كاملة. لكن من فعل هذا؟ أرجوك أخبرني أيها المحقق. في الحقيقة كل الأدلة تشير إلى الصحفية نور. مستحيل. نور لقد كانت تعتبره كأبيها، وهو كان يعاملها كابنته. لا يمكنها أن تفعل ذلك. أعلم، ولكن البصمات، الكاميرات، كل الأدلة تشير إليها. لا يمكنني تصديق هذا. هل يمكنك إخباري بأي شيء غريب حتى وإن بدا بسيطا ربما يساعدنا؟ في الحقيقة هناك أمر غريب لم أهتم به كثيرا. ما هو؟ أخبريني. في الفترة الأخيرة كان فاروق منشغلا جدا بخبر هام، وكان يحمل ملفا سريا لم يكن يخرجه من المنزل أبدا، ولم يطلع عليه أحد. كان هذا الملف يشغل تفكيره طوال الوقت. وهنا تذكرت الملف الذي كان يحمله أثناء دخوله المبنى. أسرعت إلى الحاسوب وشغلت التسجيل. انظري هنا يا سيدتي، هل هذا هو الملف؟ أجل هذا هو، ولكن هذا غريب. لم يكن فاروق يخرجه من المنزل أبدا، على عكس باقي الملفات. وعندما سألته أخبرني أنه هام للغاية. هل أخبرك عن شجاره مع نور في الجريدة؟
أجل، لكنه لم يكن غاضبا، بل كان خائفا عليها. قال أنها تتدخل في أشياء قد تفسد حياتها، وكان يحاول حمايتها. يحميها من ماذا؟ لا أعلم أيها المحقق. حسنا، شكرا لك، يمكنك الذهاب الآن وسأواصل التحقيق. حسنا. غادرت السيدة، وهنا أدركت أن هناك شيئا غير طبيعي يحدث، وأن الحقيقة أكبر بكثير مما تبدو عليه. هذا الملف قد يكون المفتاح لكل شيء. في اليوم التالي ذهبت أنا وسامر إلى المشفى للإطمئنان على نور. كانت حالتها مستقرة، لكنها لم تستعد ذاكرتها بعد، كما سمح لها الطبيب بالمغادرة. أثناء خروجنا توقفت نور فجأة ونظرت إلى سيدة تحمل علبة دواء. اقتربت منها سريعا وأمسكتها وقالت: توقفي، هذا الدواء ليس جيدا. ماذا تفعلين؟ هل جننتِ؟ اتركي يدي. لكن نور لم تتراجع، بل ازداد صوتها حدة. أرجوك لا تتناولي هذا الدواء، إنه خطر. بدأ الناس يلتفون حولهم. نور، توقفي، ماذا يحدث؟ أخبرها أن تترك الدواء، صدقني. يبدو أنك مرهقة، هيا لنغادر من هنا. أبعدت نور عن السيدة وغادرنا المكان، لكنها ظلت تردد بخوف: الدواء ليس جيدا، ليس جيدا. ذهبنا إلى مركز الشرطة، وعندما جلست قلت لها: نور، أرجوك حاولي أن تتذكري أي شيء، أنت الوحيدة التي تعلم الحقيقة. أغمضت نور عينيها للحظات، ثم قالت: أنا لا أتذكر شيئا، لكن هذا الدواء رأيته من قبل، أنا متأكدة. وأين رأيته؟ لا أعلم، لكنه ليس طبيعيا، فيه شيء خطير، أشعر بذلك. حسنا، سأريك شيئا ربما يساعدك على التذكر. وضعت الحاسوب أمامها وشغلت الفيديو. نظرت نور إلى الشاشة بتركيز، ثم قالت: هذا الرجل أشعر أني أعرفه. إنه السيد فاروق، مدير الجريدة التي كنت تعملين بها، لكنه توفي بطريقة غامضة، ولهذا يجب أن تتذكري ماذا حدث في الداخل. الملف؟ أجل، كان هناك ملف هام. وما الذي كان في هذا الملف؟ لا أستطيع التذكر، ولكن أخذه شخص آخر. مهلا، هل كان هناك أحد معكما بالداخل، أم كنت أنت والسيد فاروق فقط؟ كان هناك رجال كثيرون وضعت يدها على رأسها وبدأت تتألم. قلت سريعا: اهدئي وارتشفي القليل من الماء. أومأت برأسها وشربت، بينما ظللت أفكر في حديثها. ستبقين معنا قليلا حتى نصل إلى الحقيقة، وحاولي أن تتذكري أي شيء مهما كان صغيرا. حسنا. وبالفعل أخذها أحد رجال الشرطة. بعد لحظات دخل سامر قائلا: هل توصلت إلى شيء أيها المحقق؟ لقد بدأت تتذكر أشياء صغيرة، لكن لا زال هناك الكثير من القطع المفقودة يا سامر. ستتضح الأمور قريبا، أتمنى ذلك. في اليوم التالي، وأثناء حديثي مع نور ومحاولتي في مساعدتها على التذكر، دخل أحد رجال الشرطة. أيها المحقق، توجد سيدة في الخارج تبكي وتريد التحدث معك في أمر هام. أدخلها. دخلت السيدة. لحظة، إنها نفس السيدة التي رأيناها في المستشفى والتي حذرتها نور من تناول الدواء. توجهت إلى نور مباشرة وقالت وهي تبكي: كيف علمت أن الدواء ليس جيدا؟ أخبريني. ماذا حدث؟ لقد توفي أبي اليوم، وأخبرني الطبيب أن الوفاة طبيعية، لكنني لا أشعر بذلك، خاصة بعد حديثها معي أمس عن الدواء، فجئت لأعرف الحقيقة. ماذا؟ هل توفي بعد تناول الدواء؟ كان يتناوله منذ أسبوع، وحالته تتدهور تدريجيا حتى توفي بالأمس. التفت إلى سامر سريعا: تواصل فورا مع الطب الشرعي واطلب فحص والدها بدقة، نريد التأكد من سبب الوفاة الحقيقي. حسنا أيها المحقق. غادر سامر، فالتفت إلى السيدة: اهدئي، سنحقق في الأمر، لا تقلقي. شكرا لك. غادرت السيدة، فنظرت إلى نور: هل تتذكرين شيئا آخر يا نور؟ لا، لكنني متأكدة أن هذا الدواء هو السبب في وفاته. سيتضح ذلك قريبا. حاولت التحدث معها في أمور مختلفة لتحفيز ذاكرتها، وبعد ساعة وصل التقرير الطبي. قرأته بعناية ثم قلت بصدمة: هذا مستحيل، الدواء هو السبب في الوفاة، إنه يحتوي على مادة كيميائية تتفاعل داخل الجسم تدريجيا حتى تؤدي للوفاة. يبدو أن الحقيقة بدأت تظهر أيها المحقق. أجل يا سامر. وفجأة أمسكت نور برأسها بتألم، ثم قالت: لقد تذكرت. ماذا تذكرت؟ أخبريني. السيد فاروق كان يعمل على هذا الموضوع،
كان يحقق في شركة أدوية تنتج دواء فاسد يحتوي على مادة خطيرة تتفاعل داخل الجسم تدريجيا وتؤدي للوفاة. هل كان يملك دليلا؟ أجل، الملف الذي كان معه يثبت ذلك. عندما علم صاحب الشركة أخبره أنه سيندم إن نشر هذا الخبر، لكنه رفض. وماذا عنك؟ ما علاقتك بالأمر؟ كنت أريد معرفة الحقيقة، لكنه كان يرفض أن يخبرني بالشيء، وكان يخشى علي، لكنني لم أستسلم وبدأت أراقبه. وماذا حدث بعد ذلك؟ في ذلك اليوم رأيته يتجه إلى مكان مهجور، فتبعته، وعندما دخلت وجدته بالداخل. ثم دخل شخصان وحدث شجار بينهما، كان يطلبان الملف لكنه رفض تسليمه، ثم تخلصوا منه. وفجأة شعرت بضربة على رأسي، وبعدها لم أشعر بشيء. آخر ما رأيته كان أحدهم يأخذ الملف. هل أنت متأكدة من هذا؟ أجل. إذن اتضح كل شيء. وضعوا بصمة نور في المكان لتوريطها، وتلاعبوا بالكاميرات حتى لا يظهروا. أحضر لي فورا جميع البيانات عن صاحب شركة الأدوية. حسنا. بعد دقائق عاد سامر قائلا: يدعى هشام، يملك مجموعة من الشركات منها شركة الأدوية، لكن هناك خبر سيء. وما هو؟ لقد أغلق الشركة وأخرج نقوده من المدينة. إذن يخطط للهرب. تحرك فورا يا سامر، أوقفوا المطارات وامنعوه من السفر، لا يجب أن يغادر المدينة. حسنا أيها المحقق. ذهب سامر، ثم خرجت وأبلغت رجال الشرطة بالاستعداد. بحثنا عنه وتوصلنا لمكان اختبائه. حاصروا المكان وانتبهوا جيدا. تحركنا بحذر نبحث عنه في كل مكان، وفجأة شعرت بحركة خلفي وكان هو يحاول الفرار. توقف مكانك. ركض سريعا وانطلقت خلفه، وبعد مطاردة قصيرة حاصرناه. حاول المقاومة وهو يصرخ: اتركوني، دعوني أذهب. انتهى الأمر، لقد ظهرت الحقيقة ونعلم أنك الفاعل. تم القبض عليه وأخذناه إلى مركز الشرطة. حققنا معه حتى اعترف بكل شيء وتمت محاكمته. خرجت أنا والصحفية نور من مركز الشرطة. نظرت إلي قائلة: شكرا لك كثيرا أيها المحقق قاسي على مساعدتك لي. لقد وصلنا إلى الحقيقة، ولكن لم أكن لأفعل ذلك بدونك. أشكرك أنت أيضا. لا داعي للشكر. ودعتها وذهبت، وهكذا اعتقدت أن كل شيء قد انتهى، لكنني لم أكن أعلم أنها كانت مجرد البداية فقط. فأثناء ذهابي رن هاتفي فجأة وكان رقما مجهولا، وعندما أجبت قال لي بصوت غامض: لقد أرسلت لك شيئا على الهاتف. أنهى حديثه وأغلق. صدمت، فلقد كان هذا نفس الصوت الغامض الذي تحدث معي من قبل. فتحت هاتفي، وعندما رأيت ما بداخله صدمت بشدة. وإلى هنا تنتهي قصتي يا أصدقائي. أتمنى أن تكون قد نالت إعجابكم. توقعوا ما الذي سيحدث في الجزء القادم. إلى اللقاء.